اخواتنا المسيحيين تقول لهم ايه؟ احب اقول لبشار اشرف وعزيز وديفيد زمايلي كل سنه وانتم طيبين. سان طيب يا مايكل وبيتشمع عليك. كل سنه وانتم طيبين ويا رب نشوفكم احسن من كده ويا رب يعني نشوف اعياد كتير منكم كلهم طيبين. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليهم ويا رب دايما يبقوا بخير وبسعاده وربنا يفرحهم دايما يعني وكتر اعيادهم. كل سنه هم طيبين يا رب ودايما مع بعض كده واحده. احب اقول لهم كل سنه هم طيبين هم اخواتنا احنا في وطن واحد مسلم او مسيحي تحت اسم مصر هم دايما احنا كلنا مع بعض مصر تعلى بينا. كل سنه وانتم طيبين نصارى ومسلمين.